ويابا ما يفوت رمضان الا واحنا مسوين دولمه العراقية. باذنجانه نقسمها بالنص، نحفر باذنجان، وكلنا راح نسوي نفس الطريقة، هاي الطريقة. واهم شيء البصل لازم بالدولمه شوي ندقه عمود يصير لين ويطلع ويانا بسهولة. والحشو مال البوتيتا والشجر راح نثرمهم كلهم سويه كلش ناعم. نثرم الكرفس واللي نثرمه ناعم. خاشوقتين دبس وخاشوقتين صاص، اذا ما عندكم صاص احمر اي صاص خلوه عادي. ومي ليمون. بعد ما تسبك وصار جاهز نوخذ عصب 3 قلاصات تمن غاسليها وحاضر، بس نخليها فوق الحشوه. ونخلي الضود بالجدريه ونحشيها بهاي الطريقة. البوتيتا نخليها لي جوا عمود تستوي زين، عبال البوتيتا لي فوق ما تستوي راح، ونسدها. ونخلي الباجل ونخلي اللحم بهاي الطريقة، نسدها منا ومنا ونلفها. كنا راح نسوي بهاي الطريقة. والدولمه لفيناها وصارت جاهزة، نخلي مي اللحم، واذا تحتاج مي نخلي لها مي ونتركها تستوي ونرجع لكم. ويابا كانت تستوي ويانا، نخليها على صفحة ونقول بسم الله ونجرب. حلقون صايرة خرافية، نكهتها كلش طيبة. ويابا هاي الدولمه تمام في تمام. اكتبوا لنا بالفيديو انتم شلون تحبون تسووها، بس هاي الطريقة خرافية لازم تسووها. باي.